يا حسيسن. اخو واش نقول لك يا حسيسن؟ نقول لك باللي هذه الحلقة الثانية، الحلقة الاولى خبطونا خويا حسيسن، ما فهمش علاش راهم يخبطوا هكذايا. إيه، هادي غير مرزمه وحسودك بزاف. عندي حسود بزاف حسيسن. هادي غير مرزمه والحسود بزاف. بصح علاش عليهم هاد ال signal هذا؟ لا، ما على بالي أنا. Pourtant انا وياك راك تشوف توحشنا جماعتنا وجماعتنا توحشونا حسيسن. خويا مرحبا بهم، رانا هنا ورانا كيما يقول. الدنيا مازالها طويلة. رانا هنا ورانا معاهم، وقت يسقسيو علينا نسالو عليهم. ما سقساو عليك حسيسن. يا خويا يسال عليهم الخير. سقساو عليك كاع جماعة. الله يسال عليهم. قالوا لي حسيسن واش راه؟ الله السؤال عليكم. Voilà. السؤال عليكم يا احبابنا. وقال لك شافوها شيخنا. الله يعطيك الخير. بوغيرا قال لك signal بزاف، بصح علاش ما يسينياليو حسيسن؟ ما انا ما فهمتش، مانيش عارف دوك ولا العين ولا ما فهمتش انا، j'ai pas compris moi. Signal بزاف. جمال شيخ حسيسن وخونا عبد الكريم والقعده الشابة، ربي يحفظكم. الله يعطيك الخير جمال. يا حسيسن هذه هي الحومه اللي تقولها قهوة وقارو خير من السلطان في داره. انا لو كان مرقت ذاك العام كنت نضارب مع الامير ماشي مع السلطان. هكذا خويا. لا تقعد بيا نتايا قهوة وقارو خير من السلطان في دارو، السلطان داخل قصر الدعوة واش نحكي لك، زرابي ومطارح وانت تحت تندش تطيح وقارو في يدك وقمت جا demi-manche البرد ياكل فيه. قاعد بيا انت داخل من السلطان. داخل الزمان يا عزيز. خير انت. كمال خويا العزيز، العزيز الغالي كمال ميزو، السلام عليكم. لمتنا من جيوفيل، ناس جيوفيل. اهلا بكم. دحمان بلدي، السلام عليكم الرجال الزينين. مالك لامروس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله سقسيت عليك حسيسن عند مختار محيود. صح. عند مختار محيود. شكون هذا حسيسن؟ سقسا واحد عليك عند واسمو خالد ماشي مختار. عند خالد محيود. سفيان ميزان الله يعزكم الحبايب. جمال رمولة ويضحك. بونغيرا قال لك تحياتي لعمي حسيسن من بالما. الله يبارك ما شاء الله. يا حسيسن. رامي نصرو السلام عليكم. حبيبو ان شاء الله نزوروكم. مرحبا بكم. ارواح بيبي. خالد بن احمد على السلامة. اصيل اصيل مسا الخير عليكم يا الناس الهمه والشان. عمو حسيسن على سلامتك. الله يسلمك والله يلم بيك الشمل بينا وبيكم ان شاء الله والقادة بكم تزيان. محمد طير قال لك سلام لقسنطين، ناس قسنطينه يا اهلا بكم يا ناس قسنطينه، ناس الحضارة وناس المدينة. وراكم مع بوزرين. ناس الحضارة نعم. رامي نصرو على السلامة خويا العزيز. عبدو نور الفاس خويا العزيز على السلامة. عبدو قال لك اسمح لي ça se passe dans la tête. C'est quoi ça se passe dans la tête؟ Bien sûr, le travail avec la tête. والخدمة كامل بالراس، بلا الكتيبة بلا السيالة وبلا الكراس. ماسيني صدادي قال لك سلم لي عليه، تحياتنا من بجاية مسلموا عليك شيخ حسن. لا سلام ونوجه في الاول. عمر عماري ناس الزينين، الله الله عليك. خالد بن احمد خويا العزيز. ياسين تيقر شيخنا حسيسن والناس لي باناني. شكون هذا ياسين تيقر؟ ياسين تيقر الله يبارك يا. جاب لي ربي وليدك. ماشي كيف بابا. راك شوف. Oui bien sûr. Les bananiers تاعنا كاين ان شاء الله، الله يبارك في les bananiers يشوفوا يستغلوا معانا غير. Bien sûr خويا انا بوعلامة معانا. قولوا لعمي حسيسن بودواو يجرح ويداوي وتفكر كوصاص. شيخنا حسيسن والناس les bananiers. بوعلام la famille بوزرين راهو معاك، الكابوني و l'équipe nationale. على سلامتك خويا الكابوني، يبدا يعطيك الصحة حبيبي. مالك لامرو اسمح لي خالد ماشي مختار، جيت من باريس direct للقصبة وزرت المحروسة الزينة وخصيتو فيها انت وخونا حسيسن. احمد غازي mes salutations frère، ان شاء الله راكم ملاح. راك مليح حسيسن؟ والله نعم، نحمد الله ونشكره، الحمد لله ونعم بالله. اسماعيل ديدو يا عمي حسيسن الشغل اللي خدمته خلوني نروح. والعلوم هادي تاع خلينا نروح حسيسن، وحده من عند خويا العزيز الغالي. خليني نروح، عذبني الزمان، العقل غاب والقلب مجروح. مهما تكبر العين فوقها الحاجب، ما نحبش نبكي وتطيح على خدي دمعتي تشتفى فيا عدياني. خليني نروح وحبيت نشوف حبابي اللي في الغربة، ما ننساهم وما ينساوني. الغربة المحانة شحال دات حباب، واليوم راني وحدي. خليني نروح. نروح نروح يا حسيسن. نروح بإذن الله. يا حسيسن محمد حمدي، تحية بنينة من قسنطينة من عند الشيخ حمدي. حمدي يا حسرة يا حمدي، واش راح نقول لك؟ فكرني في حمدي بناني، ربي يرحمه ويفتح عليه. واش راح الله يرحمه. يا حسرة هذيك اللي نقول له فيها يا ربي فكرني القعدة البنينة على شط البحر، ونتفكروا ذاك الزمن، نتفكروا قسنطينة، نتفكروا الموشح والمالوف، الشيخ فرقاني وحمدي بناني وحسن العنبي. يا حسرة عليك يا فن الزمان، يا فن ذاك الزمان. إيه، مصطفى نبي قال لك ربي يحفظكم ناس زينين. مصطفى من بشار، ناس بشار يا حسيسن. اهلا بكم. خالد بن احمد على السلامة. مراد رئيس الله يعطيكم العافية وكل خير ان شاء الله. امين ماجو السلام عليكم، تحياتنا من بليده. اهلا بكم. إيه. كي نقولوا بليده شكون نقولوا؟ إيه، تفكروا حبيبنا علي مهدي الله يحفظه. علي مهدي ان شاء الله يكون معنا، ربي يشافيه ان شاء الله يا ربي. شنو لقيتو راهو بصحته الحمد لله. او دخل معايا البارح والسلام عليكم. يبدا. اسمع عندي دو قال لك يخه خليفي نوردين ربي يستركم. اسيل merci beaucoup. مالك ولد علي هزو الفناون de Paris ربي يحفظكم. كريمو الشيخ حسيسن خليني نروح. عذبني دسان عقل غاب والقلب مجروح، يتفكر حبابه كلهم راحوا وبقى خليوني نروح راني رايح. دحمة القصبة صالي شيخ حسيسن يا كريمون notre cher حسيسن la classe d'un artiste الله يبارك. À l'italienne خويا العزيز. لا لا c'est joli ça، c'est joli. C'est toi qui ont dit ça. Avec c'est joli ça et c'est très. شوف شحال يطلعوا يا حسيسن كي يسمعوا باللي حسيسن راه مع بوزرينو. شوف الله يبارك. الله يبارك الحمد لله. رباح البحري السلام عليكم. محمد حمدي يا خويا حتى شعبي راهو حاضر في قسنطينه بقوة. الله يبارك ما شاء الله. الجزائر كامل بإسرها، تروح الشمال الجنوب الصحاري وين حبيت تروح كاين الفن الشعبي. راه معنا رزقي قال لك بابا العزيز. الله يحفظك وليدي. هذا وليدي. يا سنتيقي قال لك الله الله عليك حسيس الغالي ربي معانا. الو ومعاك ان شاء الله. او يبعث في les j'aime خالد وحنا ما شفناهش. شكون خالد؟ شكون؟ ابو زريعه حبيبي. يا خالد وراك؟ قال لك هو. هيا هضر معاه. معانا راهو. راك معنا خالد. ما يعرفش يقرا وما يعرفش يكتب، والدليل كاع اللي راه مكتوبين راهم عنده. Voilà هذا معنا وحده en direct وعيط الحسيسن صاحبو حبيب الله الله. الله الله عليك يا ناس بوزريعه يعني. الله يعطيك الخير. واش راك؟ مالك الامروس والله قتلها الخالق قتلها والله العظيم. انا هذا دبدبني جا رفدني بالطوموبيل لهنا، رانا حبسنا مصغر قال لك قولوا جوزنا. Ça va واش راك خالد؟ لاباس خويا؟ الله يبارك. قولوا ادخل يا خالد، هم جماعة كاع معنا، ادخل. ادخل ادخل ادخل. بارك الله فيكم خويا دويدي يا جليل. يا حسيسنا معنا مختار بوجمع العنقيس. بوجمع العنقيس سامحني خالد، معنا مختار بوجمع العنقيس نحييوه. الله يبارك فيك خالد، اللهم امين. حاجة كبيرة. اعطيني واحد 10 minutes برك وعاود لي. عاود لي ما تخلينيش. إذا تحب تخليني خليني نروح نهرب من هاد الدنيا كاع ونروح. خلاص يا مالا. هيا الساعة خويا، الله يعطيك الخير خالد سعيد خويا، الله يسلمك ساعة. خويا مختار merci beaucoup mon frère العنقيس. موحد ايام قال لك حاجة كبيرة عمي حسيسن خلوني نروح. اصيل قالت لك وين تروح يا عمي حسيسن؟ وقعد معانا. حنقول لك وين نروح انا اذا حبيتي. اني حاب نروح لباريس، قلت له اذا كنت تحبني وتعزني اجيني يا العزيز، انا شحال تمنيت باش نلقاك، نتلاقاو في باريس ونوري لك تما شحال نهواك. كي يقول لك فيزا لباري واش تقول لي؟ اذا فيزا لباريس نخلص عليها بياسه تاع زوج دورو تاع لويس تاع زمان. مهبول راه من الذهب يا حسيسن. الباسيريدي قال لك شيخ حسيسن متعه، ربي يحفظه، اصيل اصيل، ربي يحفظكم. الله يعطيكم الخير. القاعدة العزيزة. عبدو نور الفاسي قال لك ثقافة كبيرة قسنطينه خويا العزيز. نعم، الجزائر بإسرها شرق وغرب، شمال وجنوب، وين تروح ثقافة ومنوعة، الوان الوان، وروح قبل الحمام الوان. ايوه او قال لك حسيسن. رامي نصرو دير لنا وحده قروابي يا حبيبي كريمو العشوه ان شاء الله. الو الو. الو الو. oui، واش يا خو؟ قول له شكون يا خو؟ يا خو راه دوك عيط لي اسكت. قول له شكون اللي commenta يا خو؟ هو اللي commenté وليدي، هذاك اللي commenté. يقول له رزقي، يقول لك وليدك رزقي. ايه. ايه، ومن بعد عيط لك تاع بوزريعه. هيا كمل معاه وتقول له raccroché واسمع واش نقول لك. raccroché واستغل. اسمع واش راح يقول لك يا حسيسن. اخويا. عيب ليكم، الله الله عليكم، الله الله على لمتنا. يا خويا متهني يا خويا العزيز. هذه باش نقول للجماعة برك باللي انا وحسيسن. نعم. c'est mon grand frère toujours، وقلنا خط احمر ياك على بالكم. y a pas problème، كوارتك نديرو لك الفيزا وروح. ايوا. ما تروحش à pied برك وما تروحش بال chambre يا. خلاص يا خو باذن الله تعالى. هيا من بعد ان شاء الله فيها خير. صح وليدي. شوف واش قال لك اسماعيل ديدو خويا. قال لك عمي حسيسن، قال لك البارح ديدي كريمو ولعنا بالمفقود. قال لك احكي لي على راح الغالي راح تاع الحاج بوجمع العنقيس. الله يرحمه ويوسع عليه. هذيك شوف محبوباتي ربي يرحمه اللي نساوه complètement. واش نقول لك ودي محبوباتي tailleur tailleur في باب الفن والثقافة. شوف ذاك الزمان اللي كانت المساغر تاع الاربعينات تستغل في فرانك سيناترا والدنيا والدعوة الفن الاوروبي وكذا، دار لهم خرجه شابه. ابدا يطاي les costumes، كل واحد عطالو la taille ديالو. العشاب الله يذكره على خير، حسن سعيد، بوجمع العنقيس، عمر الزاهي، الهاشمي قروابي. يعني نقول لك حتى مزيد ذكر ورحم كاين منهم، من سلوى ودي الهيك ونورا وشكون يا ربي، مريم وعاب، مريم يا ربي، مريم عابد، نادية بن يوسف، نرجس بزاف. هادو ما les jeunes صغار الاخرانيين، بدا عزيوج بدا هادوك كاع les jeunes. نهضروا على الكبار، عمر الزاهي، العنقيس، حسن سعيد، العشاب، الهاشمي، بزاف بزاف فنانين دار لهم كوستيمات ورد الفن والثقافة الجزائرية مشاها. ولات ولينا عندنا الاصالتنا، عندنا ثقافة وعندنا فن وعندنا موسيقى وعندنا مسرح، والمسرح بلا ما نحكي لك. روح شوف محي الدين بسترجي الله يرحمه، روح شوف التوري، شوف رويش، شوف سيد علي فرلانداز، وشوف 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 شحال من فنان عندنا الله يبارك. شبيك انت les artistes اللي كانوا عندنا لو كان طاحوا في يد les Européens، c'est des grands messieurs، c'est des grands messieurs. مازالهم des grands messieurs jusqu'à présent. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mais c'était bien dommage. On n'a pas donné l'importance à ces gens-là. ما عطيناش أهمية لهاد الفنانين، والفن هذا كاع ما عطيناهش قيمته. خليني يرحم باباك، ما نحبش نتفكر، وكي نتفكر يوجعني قلبي. انا مانيش حاب نوجع قلبي، انا نحب نكسر مع احبابنا هكذا يحبونا يتفكرونا. اش نقول لهم؟ نقول لهم والله العظيم ça fait plaisir. وشنو ساعات يهدف على العبد، ساعات كي يكون العقل موجود وحاضر. واش نقول لك، نحبطوا الويدان على الجبل، تحبط سيل شرشار وبارده، وساعات الله غالب تنشف الحالة وتعود يابسة ما تقدرش تتكلم كاع. خويا موحى قال لك عطينا تليفون تاع حسيسن نعطيه لك شوية هكذا العزيز. كندا خويا العزيز، bonsoir mes frères، quel plaisir de vous revoir. الله الله عليك، الله الله عليك. يا ما تقوليش لينا هي شكون كيقول لك كندا؟ oh là là لينا، bonsoir ma sœur et bonsoir à ta maman et à tous les amis qui sont avec vous. Céline. Céline, oui, bien sûr, c'est Céline. Bien sûr, on passe le bonjour à Céline. C'est tout à fait normal. Elle est avec nous. Ah ben Céline, bonsoir ma sœur. Qu'est-ce qu'on a بالكندية bonsoir. Ah ben بالكندية, je savais pas, mais je dis bonsoir, mais il y a Lina qui va transmettre le message. Hein. Ouais. Lina. قولي لها ويقول لك مساء الخير يا كحل العين، دبلي شفارك وشوفي داك الزين من قلب الجزائر وعرفي واش كان تما، هاكي في قلب المدينه. هيا احكي لها النسرين، هيا احكي لها. احكي لها السيرين ماشي النسرين. مختار بوجمانة قيس قالت لي، قال لك تحية لكم. امين قال لك محبوبي زهو الرماقي. إيه. عبد النور عليات vous nous apprenez rien. J'ai pas compris, mon frère. Moi aussi, j'ai pas compris parce qu'il n'y a pas le bonsoir. ايه دوك واش راح نقول لك؟ Il est entré direct, vous nous apprenez rien. Ici, c'est لمتنا, elle est soudée, monsieur. On est entre nous, on est une famille, رانا نقصروا نضحكوا. حبيت تستفاد خويا العزيز، واش نقولوا؟ Mais j'ai pas compris ce qu'il a dit. Ben, je voudrais savoir ce qu'il a. نديرو un point, il va répondre واقيل. Ben, bien sûr, il faut. راهو معاك مصطفى خزناجي، mes salutations mes frères, ma famille خزناجي. الله يبارك. رشيد بانس، bonjour mes frères. محمد حمدي، هلت امازون الغيت على بطاح الحضيض كل فج تخضب وروى بسيل فايض. بسيل فايض، إيه. دوق يا قلبي وعمر من فراق الحباب بعد برحله وقطعت الزياره. مالك مالك، سلام خير وعسلامة ريحة البلاد. Bonsoir mes amis, j'espère vous allez bien. الحمد لله رب العالمين. مالك اسماعيل، bonsoir mon frère عمي كريمو، سلام عمي حسيسن، ربي يحفظك ان شاء الله. اصيل اصيل، نجيبو لك باريس حتى لهنا خويا العزيز. دوك تجيبها من بعد ما كاش بنا بنا، كي قال بنادم يقطع داك البحر يرمي شوية ملح، هاك تعرف تروح العين. بصح باريس تاعنا حسيسن. ها. باريس تاعنا هذيك tour Eiffel بناوها باش بالحديد تاعنا. بالحديد تاعنا، تسمى تاعنا. تاعنا. يرجعوها لنا en principe، يذوبوها ويرجعوها لنا. لا لا، ما تذوبوهاش، خليوها، هذوك خدموها. خليوها. حنا ما نفسدوش. في souvenir قال. حنا ما نفسدوش. معليش، بصح l'Algérien كي يروح تماك ويشوف la tour Eiffel هذه كيفاش حسيت؟ كاش يحس؟ كاش يحس؟ يحس واش يحس، كل واحد كاش راح يحس، والثقافة عقليه، دوك اللي يعرف خلينا الحديد تاعنا، بصح شكون اللي خدم؟ Bien sûr, les architectes, bien sûr خويا العزيز. خدم خدم خدم. خدم فقول اعمالو. يزيد عمروش قال لك السلام عليكم العزاز الشيخ حسيسن، تحياتي عزيز عزيز والسلام عمي حسيسن، حاجة كبيره، الله يبارك، ربي يحفظه. الله يحفظه. مالك اسماعيل، la jeunesse، الله يبارك. مصغر برك هذه اللحية شاب. شو عمي حسيسن هذيك اللحيه، الله الله عليك خويا العزيز. زينو علان، ديرنا وحده بوج خويا العزيز، قولوا العشيه. العشية تستغل. ما يطلبوه المستمعين العشية ان شاء الله، وكاين عندكم programme معكم الهاشمي، معكم نعم قيس الله يرحمه، وراه في الوسط ان شاء الله العشاب. شوف واش قال لك هذا mais nobody تنس، قال لك احكي مليح عمي حسيسن، قال لك بغيت نسقسيك على واحد يسموه بشير راهو في بالما، يقول هو قصبه كان يبيع ذهب، عنده خوه، خوك يا اخي، خوك بشير. هذاك خويا العزيز يا حبيبي، هذاك خويا العزيز يا حبيبي. واش تقول له البشير؟ واش نقول؟ او هذا يديها له ولا فيديو هذه ماذا بيا اديها له. حسيسن، واش تقول خوك بشير هاو معاك en direct؟ واش نقول؟ نقولوا حياك الله خويا العزيز. واش نقول لك؟ واش رايح نقول لك؟ رايح نقول لك لله عليك يا مسافر الغربة ودي السلام ذاك الحبيب، نعطيك دي الجواب حطوه في حجره ويقراه في قريب، يتفكر باللي القلب راه مشوق ومحتاج لذاك الحبيب. الغربة المحانه صعيبة وشحال فرقت الحباب، وانا حبيبي هادي شحال من اللي على عيني غاب. بالله عليك يا مسافر الغربة وسال على بشير ذاك الحبيب، سول عليه هو وحبابه اللي في بالما. حسين باعوش، عبد الكريم حسيسن وكل لما، bonsoir, vous m'avez manqué. زينو علال، بوج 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 الى خلاص حتى بوج كملها كاع بوج. خالد بن احمد خويا العزيز، علي زوج تحايف عزاز، تحية لكم من عند شعنبي. الله يبارك. الله يسلمك يا شيخ. محمد حمدي، اللهم ارحمه محبوباتي، ربي يرحمه. خرشي جمال، ربي يحفظكم شيخ حسيسن. بلغنا سلامي السي الحاج القبي، ربي يطول في عمره العشية يكون معنا. الله يبارك. موح محمد قال لك السلام عليكم من لندن عمي حسيسن العزيز. الله يعزك. بدر الدين حاجي، والله حمدوتي ربي يحفظكم، توحشتكم مازال ما نخليش. تروح، مازال ما تروحش عمي حسيسن، قال لك توحشتكم. الله يتوحشك الخير. ابو خليل تحية من بير خادم. نينا خليلي قعدة الاحباب، سلامي لكم. شيخ رزقي تحية من القصبه. اسمع رزقي قال لك يا اخو وين الفيزا كيف؟ لا، ان شاء الله يا وليدي، باذن الله، ان شاء الله يقدرنا ربي باذن الله. على كل حال احنا ما واش راح نقول لك، كيما نحكي لك واحد الحكاية تاع واحد المهبول. الله يرحمه ويوسع حاله. هيا في الجماعة يصلي. كي صلى وكذا هو قاعد يديه هكذا، ياك تسمع ملي يا رزقي؟ هيا كي كملوا قال السلام عليكم وناض جا رايح. قال له واحد ما يعرفوش، قال له واش انت ما تديش تحيه؟ قال له ما نتحي حتى الواحد. قال له ننتحي غير ربي. بني وادي يزول من بويره على الشيخ يسلبوا علينا ناس بويره. الله يسهل عليكم بالخير. امين ماجو قال لك شيخ حسيسن واش تقول لنا على الشيخ محمد بورحله؟ الله يرحمه ويوسع عليه. راهو عندي ال mandole ديالو. وعنده ال mandole. عندي ال mandole ديالو من 75 وهو عندي، واللي جابو شراه عليه حبيبو الله يرحمه بدر الدين بوقراره، وانا شريته عليه بالورق تاع 5000 اللي قد هكذايا. قال لك كيما عندنا الخير تحت الارض عندنا فوقها. نعم مليح. نعم، هاد القارة ربي عطاها والله غير خير وخير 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 وخمير وقمح وشعير وشكارث اش دير، واللي باقي يبقى مخبي في المخزن، يجي الجهة الاخرى تديهم. وهذيك تاع نقرا. حسيسن عم دخلوا لك جماعة على بالي علي بلال، قال لك يا الشيخ يرحم والديك. والدينا والديك. واذا صح الشيخ عمر العشاب اصله من غردايه. هي على كل حال الله اعلم، الله اعلم، ما نقدرش نقول لك، بصح هو على كل حال من دوك النواحي تاع الصحاري. وشنو هو دير في بالك باللي زايد في القصبة، مربي في القصبة في دار سيدي عمار ومقابله قهوة تاع فرون. الله الله. نعم. سيد احمد الصماد وناس بليده، شيخنا سيد احمد مساء الانوار، شيخنا عبد الكريم الله يبارك، كي نشوفك مع شيخنا والله يرحم عمي محمد الباجي. الله يرحمه ويوسع عليه، الله يرحمه، ونحييو منا ولاد وردوان سعيد ومسعود وكامل الخاوه. ان شاء الله انا نحبس الدخان، قال لي حبس الدخان يا كريم ونقص الدخان ولا ان شاء الله. قلت له وحده عنقه ربي يحفظك. oui عبد الكريم باللهوان خويا، اكتشفت عندك حسيسن ويعجبني بزاف، هضره متقونه ورزينه، حبيت نسقسيك حسيسن شاعر ولا عارف؟ يا ودي يقولوا عبد الضعيف ساعة ساعة يهدف عليه الهوى، وساعة ساعة يقيسو سلطان زمانه، وساعة ساعة يقيسو سلطان العاصمة، يبدا يدخل له في تما في الزنايق هذوك وقت تعرف الحكمة ساعة ساعة تجي وحدها. دوك باش بنادم يبدا يقول انا وانا دي كان راه خلاص c'est bon، كلمة انا هي انا. من غيري؟ من غيري ما كاش خلاف، ما كاش. يا عمي حسيسن شحال واعرة. ردوانا جود un grand bonjour de Paris. محمد حمدي ربي يحفظكم نورتونا. محمد باب الواد سلام عليكم، نحييكم بالورد والنسرين والياسمين من مراد بازيطه، ناس بازيطه خويا حياكم. خالد بن احمد نينا canadienne merci beaucoup خويا حسيسن، je vous passe le bonjour de سينين et maman. الله الله عليك. الله الله عليكم، الله يبارك فيكم، merci beaucoup merci beaucoup merci beaucoup. وتهلاي في la maman، vous avez une clé d'or في يدك يا دينا، بالك وحاضري اللي عندها امها راه في يدها مفتاح تاع الذهب تاع باب الجنة. بصح vive الام هذيك اللي كانت تضرب البليغة اخو. او مهبول، j'adore البليغة، مهبول البليغة تاع les crampons شحال مليحة، تخلي لك البلايك في ظهرك. بصح ربات رجال، الله ربات مش انت. العجوز بالبليغه والشيخ بالسبته. مهبول يا كرافاش، كرافاش بولحيه، كرافاش خليني كرافاش بولحيه تاع العجوزة. كرافاش شكون كان يخدمو هنا في القصبة؟ يا حسن بلي بيناس خو. هكذا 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 كرافاش شحال مليحة حسين. انا كان الدنيا. يزيد عمرو j'ai été le président d'une grande mosquée qui accueille chaque vendredi 1500 personnes et pendant les fêtes de l'Aïd jusqu'à 2500 3000 personnes, j'ai vu entendu العجب. Alors je sais de quoi je parle. Je ne veux pas les contrarier, hélas, c'est la réalité يا كريمو. دحمان خويا قاسمي قال لك les chansons les plus difficiles. Interprété de محبوبتي الله يرحمه ont été chantés surtout par les regrettés عمر الزاهي، الهاشمي قروابي، بوجمع العنقيس. نعم، ايه، les trois grands monsieur. Voilà، من المرادية تحية أمي حسيسن. يعيشك. زولا زوزو، bonsoir جاري العزيز، ربي يحفظك و mille مبروك pour le bac de ta fille، merci، je lui souhaite beaucoup de bonne réussite et d'autres succès ان شاء الله. La famille واقنوني الهادي، السلام عليكم خويا عبد الكريم وخويا حسيسن المقنين الزين. الله يعطيك الخير واقنوني، الله يعيشك mon frère، merci beaucoup. دحمان حراشي l'a tout dit، الله يرحمه يا شيخ. صح، انتم الناس القصبة العزيزة، ماشي كلام برك. تحياتي لكم كامل الناس الخير. الله يعطيك الخير يا خونا. نحيو تاني منا فرحاني، la famille مراد فرحاني. يا حسرة يا حسرة، كامل فرحاني وجماعة la famille فرحاني يعني. Oui. عائلة ثورية يا حسرة. نعم، وقنوني، ونحيو منا حمادي وليد حمادي وليد عمر حمادي. ربي يرحمه، ربي يرحمه، الرجالة حسيسن الرجالة. نحيو كاع الناس وكما قال الله يرحم الرجال. الله يرحم. مراد قارة، سلام خوتي على السلامة. نور الدين بال، قول لحسيسن إذا يعرف بوعلام القمري تاع دلس. Normalement نعرفوا بوعلام القمري، normalement نعرفوا بوعلام القمري parce que جوزنا بزاف يامات في دلس، قول من الثمانينات. Les années 80. Les années 80. عبدو نور طاسي قال لك dommage، ils ont utilisé les touches au lieu des cuillères، qu'on voudrait vous qu'il fasse un clin d'œil à la culture. L'essentiel خليها هكذاك. Céline dit que c'est donné à tous les hommes d'avoir une aussi belle barbe. الله الله، هذه سيلين اللي قالتها، ماشي انا، canadienne اللي قالتها. خويا مليح يا حسيسن. Vous savez، la barbe هذه اللحية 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 تسمى. C'est la timidité. C'est la timidité. Bien sûr، on est timide. On est timide un peu، un peu، un peu trop، un peu trop. Bien sûr، bien sûr. طاهر بجاي. الحمد لله. ازول في الاول. الزول. إنك ازول ذا حمايان. الزول. ريحة البلاد، bravo monsieur حسيسن. اللي طاحي غير ربي، اللي تاهي غير ربي. ريحة البلاد. زولا زوزو، تحية للشيخ حسيسن، ربي يطول في عمره ان شاء الله. الله يبارك فيك. تنس عمي حسيسن، ما يصش تاعك ان شاء الله في عشي يوصل. قال لك الباشر ان شاء الله راح يوصل ان شاء الله. واش قلت؟ ان شاء الله. خوك باشر bien sûr. وقنوني قال لك حسيسن والناس سافر. الله يبارك فيك، نعم. مسعود خميسي، السلام عليكم. مراد قرا، مراد قرا de كوبا، سلام. سامي المساوي، الله الله لا لمتنا عمي حسيسن، ربي يحفظك شيخ كريم ويرحم والديك على كل ما تقدمه. يا خويا بلا مزيتنا. خالد خويا العزيز، محمد، عمي حسيسن ربي يرحم الشيخ البحبح. شكون هذا الشيخ البحبح يا شيخ؟ الله يرحمه البحبح محمود، عمي محمود، محمود، عمي محمود. حسيسن، شوف ناس المغرب واش قالوا لك. عبد الله ماردي قال لكم راكم نور على نور، تحية من مروك. حياكم الله خوتنا، وحيا الله كل خوتنا اللي يحبونا ونحبوهم. وهذه هي، انسان يكون عنده الانسانية ويكون عنده الايمان. خوتنا في الله كلهم سلام الله عليهم ورحمته وبركاته. واش نقول لكم خوتنا، الله يعطيكم الخير، مول الخير دواه الخير. شوف الخير عندهم ماليه. الخير عند الناس الا تسليف. نعم، خير عند الناس الا تسليف، به الجود اهل الحسان وبه تكافي. حرت في ارض السبخه ما جبت الصيف، ضاعت فلاحتي وقلت الله خلافي. ايوه. ايوه اخويا حسيسن، جات في وقتها هذه عمي. الله الله. يزيد عمروش، tu sais pourquoi j'ai écrit les commentaires que tu as lus يا كريمو؟ قول pourquoi. مراد بلايكي، خويا كريمو سقسيها اذا يعرف عمر بلايكي ancien وليد القصبه. نعم، نعرف la famille بلايكي، وانا déjà حكيت عليه بلايكي، déjà البارح حكيت عليه، شريت عليه المنظل تاع سي سعيد العربي الله يرحمه، الصغيور اللي خدمو بيدو سي سعيد العربي، راهو عندي في بوزريعه مخبي هو والمنظولين. ها يزيد واش تاني؟ خرشي جمال قال لك والله متوحش القعدة معاكم. الله يبارك، ما شاء الله. شوف واش قال لك عبد الكريم بالوهام، قال قلت لك في التعليق السابق حسيسن هل هذا الفنان عازف على الآلات؟ نعم عندي 3 آلات راهم معلقين، وخلينا دوك على كل حال فات وراح، وحنا وقتنا دوك هاد الوقت خلي المصاغر دوك يقوموا ويتقدموا parce que راهم يقراو ويحفظوا دوك مدارس. حنا على كل حال قرينا في جمعيات، وذاك الوقت كنا نخدموا bénévolement، نخدموا ونزيدوا من عندنا. كان الخير كاين وكانت الدنيا دنيا، وكنا نحبوا نقعدوا والقعدات كانت تحلى. يا حسرة ما عندي واش نحكي لك والله العظيم، غير يعني لو كان نبدا في توصف الحكايات اللي جوزناهم والله غير قليله. شياخ كبار بالك يتوحشوا يبقاو حالين فمهم ويستغلوا في امور اللي نحكيوها. واش هو الحمد لله جاز ذاك الوقت، كما يقول راح الوقت وراحوا الناس، وراحوا ناس الملاح وداو معاهم الخير وخلاو كله في ساسو. واليوم سمحنا في الزمان اصدم البهلول بفاسو، والله يسلك العقل المليح، والراجل اللي يحب يكون عاقل يخبي راسو، خليها على الله. ماشي راح نحكي لك والله العظيم جوزنا وقت شباب. وانا ساعات ما نحبش نقول جوزنا فن، قعدنا مع فنانين وقعدنا مع شياخ الله يرحمهم، الله يرحم الشياخ الفايزين الاحبار. كل شيء خلاوه. هادي خليني الحاسدين، خليها على الله. وشنو هو حاسدين نادي الحاسدين؟ قلتها لي بالشاقه يا خويا حاسدين. ايه كاين des fois وين يعني انسان يشوفك يعرفك ويعرف باللي جوزت وقت وكنت تعبي سنيت. انا كنت واحد الوقت والله العظيم كي ندخلوا في 2:30 3 4 تاع الصباح احيانا، ولا غير نقول لك صح حتى نحشم. الناس دايزة على الفجر، انت رايحة للجامع وانت هكذاك وين داخل بسنيت انا للدار. الله يجزاها الخير. وشنو الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق، اللهم لك الحمد. الله الله الحمد لله. امين ماجوس، انا من عمي حسيسن العربي ميغاري راهو معاك. الله يبارك. عبدو قال لك vous êtes de vieux meubles, vous faites partie de l'antiquité, votre valeur est inestimable, que Dieu vous protège. Merci beaucoup mon frère, merci beaucoup. ما شاء الله عليكم، très bonne route ان شاء الله. فريد زياني يقول انا مستاسيونين. انا مقارين يا فريد زياني العزيز، j'attends toujours. Ben c'est bon aujourd'hui, c'est bon hein. Ben oui, c'est samedi aujourd'hui. صحة فريد زياني. توحشوك يا اخو. توحشناك وتوحشنا كل العائلة. هاي tu passes le bonjour à ma sœur l'américaine. اي معنا bien sûr. قولها راني هنا. نحكي مليح. ومانيش رايح، ما نروحش، ما تخلينيش نروح، راني هنا. ما لا تميشقو، ما لا تميشقو، قولها لا، قولها لا، ما لا تميشقو. ما لا تميشقو. يزيد عمروش قال لك شيخ حسيسن peut-être qu'on a le même âge. Il le dira. Ceci dit, il y a des gens sérieux, honnêtes, ما يحبوش. الحمد لله. Tu as quel يا شيخ حسيسن sans être indiscret, quel âge؟ الله يرحم يماك والله c'est pas, j'aime pas donner mon âge parce que j'aime bien rester un jeune في عيني للناس، وشحال من واحد ما يعطينيش l'âge تاعي. انا نخليها يا يزيد، تحب كي نتلاقاو انا وياك في التليفون نقول لك شحال، ومن بعد تطنا تولي تقول لي بقى لك virage واحد وتروح. شحال واعرة هذيك تاع virage يا حسيسن، هم داروا له trois horloges ال virage هذا. مولودي غبريون قال لك هي راكم حتى تم، الله يبارك عليكم. الله يبارك فيك. كيكي ام قران صحة les artistes، وين راكم؟ رانا في حومتنا ورانا في ال virage تاع السوارج. الله في ال virage. قصبه هشام قال لك سلام، قال لك واش يقول لنا حسيسن على قهوة العريش؟ والله الله غالب، قول لهم باللي ما كاش تماك واسمو؟ ما كاش شون تما. هذاك النهار قلنا له كنا رايحين نديروها. فيك الاصل والصحبه، فيك السر والمحبة، من قهوة العريش قهوة عفرون وقهوة شعمبه.